أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. وقالت وقالت أولاهم أولاهم لأخراهم لأخراهم فما فما كان كان لكم لكم علينا علينا من من فضل فضل من من فضل فضل فذوقوا فذوقوا العذاب العذاب بما بما كنتم كنتم تكسبون. تكسبون. إن إن الذين الذين كذبوا كذبوا بآياتنا بآياتنا واستكبروا واستكبروا عنها عنها لا لا تفتح تفتح لهم لهم لا لا تفتح تفتح لهم لهم أبواب أبواب السماء السماء ولا ولا يدخلون يدخلون الجنة الجنة ولا ولا يدخلون يدخلون الجنة الجنة حتى حتى يلج يلج الجمل الجمل في في سم سم الخياط. الخياط. وكذلك وكذلك نجزي نجزي المجرمين. المجرمين. لهم لهم من من جهنم جهنم مهاد مهاد ومن ومن فوقهم فوقهم غباش غباش وكذلك وكذلك نجزي نجزي الظالمين. الظالمين. والذين والذين آمنوا آمنوا وعملوا وعملوا الصالحات الصالحات لا لا نكلف نكلف نفسا نفسا إلا إلا وسعها وسعها أولئك أولئك أصحاب أصحاب الجنة الجنة هم هم فيها فيها خالدون. خالدون. ونزعنا ونزعنا ما ما في في صدورهم صدورهم من من غل غل تجري تجري من من تحتهم تحتهم الأنهار. الأنهار. وقالوا وقالوا الحمد الحمد لله لله الذي الذي هدانا هدانا لهذا لهذا وما وما كنا كنا لنهتدي لنهتدي لولا لولا أن أن هدانا هدانا الله. الله. لقد لقد جاءت جاءت رسل رسل ربنا ربنا بالحق بالحق ونودوا ونودوا أن أن تلكم تلكم الجنة الجنة أورثتموها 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 بما بما كنتم كنتم تعملون. تعملون. فنادى فنادى أصحاب أصحاب الجنة الجنة أصحاب أصحاب النار النار أن أن قد قد وجدنا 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 ما ما وعدنا وعدنا ربنا ربنا حقا حقا فهل فهل وجدتم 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 ما ما وعد وعد ربكم ربكم حقا؟ حقا؟ قالوا قالوا نعم. نعم. فأذن فأذن مؤذن مؤذن بينهم بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. فإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. فنادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء
أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون صدق الله العظيم.